اليوم حنديرو تيراميسو ساهل ماهل، توجديه في 10 دقائق وبزاف بنين. درتو غير ب gâteau le biscuit au beurre وكاس صغير تاع la crème chantilly. هذا ما كان. جوزي تشوفي معايا الوصفة والطريقة. هنايا نبداو نوجدو la crème تاعنا في récipient. درت كاس تاع la crème chantilly، زدت له كاس تاع ماء بارد، ومن بعد بديت نطلع فيه بال batteur. ديري ال batteur تاعك maximum ولازم الماء يكون بارد. وبديت نطلع في la crème ديالي حتى طلعت لي مليح، ومن بعد حطيتها في فريجيدير تشد روحها شوية، ومن بعد جبتها وبديت نخدم في الكاطو ديالي. جبت bol فيه الحليب، تقدروا ديروا في بلاصتو قهوة، وبديت نشمخ البسكوي ديالي. درت الطبقة الاولى. انا هاد الكاطو ما نشمخوش بزاف، نحطو غير شوية ونحيه باش يقعد شاد روحو. ومن بعد درت الطبقة تاع la crème، درتها مليح هكا، سويتها من كاع الجهات. ومن بعد زدت درت الطبقة الثانية تاع البسكوي هكذا حتى كملتها. ومن بعد زدت درت طبقه واحدة اخرى تاع la crème. وهنا la crème تقدروا تحطوها ب la poche خير، تسهل لكم الخدمة. انا نسيت حتى راني ندير في المونتاج دوكا باش تفكرت. ومن بعد زدت درت طبقه troisième والاخرى تاع البسكوي. انا درت هنا غير 3 طبقات على حسب ال moule ديالي. هاد ال moule رفد لي paquet gâteau برك، هذا ما كان. ومن بعد زدت درت الطبقة الاخرى تاع la crème وقاعدة نسقم فيها مليح في les côtés ومن الفوق. ومن بعد درت لها هنايا الكاكاو، رشيتو هكذا بالصفايه حتى تغطى كاع، حتى تغطات هذيك la crème كامل من الفوق. وهكذا تيراميسو ديالنا راه واجد. درتو في 10 دقائق و paquet gâteau وكاس صغير تاع la crème chantilly. وهكذا كي تكوني حابة تاكلي حاجة حلوة ولا يكونوا جايين ضياف دقيقة الاخرى تقدري ديريه تم تم. en plus حاجة بالطبع وحاجه بزاف بنينه، اكو على بالكم. تقولي راكي تاكلي في كاطو درتيه ب la génoise. surtout انا هاد ال gâteau biscuit اللي درتو ماشي حلو بزاف. en plus كيما قلت لكم بالاكو تشمخوه بزاف، خلوه شاد روحو مليح هكذا كيما دوك تشوفوا في les vidéos. وهنا انا ما بقى لي غير نقول لكم اذا عجبتكم la vidéo كيما موالفين ديروا لي، خلوا لي j'aime تاعكم و commentaire شباب، ونقول لكم يعطيكم الصحة. وهكذا نتلاقاو غدوة إن شاء الله في وصفة جديدة إن شاء الله وفيديو جديدة، وسلام.